يا جمالا يا جمالا على القلوب تجلى وربيعا على الحياة أهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. أهلا بكم. وعن كيفية التنقل من مقام إلى مقام. الموضوع ده مهم جدا، وكتير بيسألوني على إزاي أنا أقرأ مقام وأروح لمقام تاني. إن شاء الله أنا هقول لكم كده طريقة بسيطة سهلة، تمام، تقدروا بيها بسهولة جدا تروحوا من مقام إلى مقام آخر. احنا طبعا عارفين ان اي مقام له طبقات صوت، له القرار والجواب وجواب الجواب، مش كده ولا ايه؟ طيب تعالوا كده نتخيل كده من المنظور الهندسي، نتخيل كده ان انا عندي كومباوند فيلل. خلاص، فيلا اسمها الصبا، وفيلا تانية جنبها اسمها النهاوند، وفيلا تالتة جنبها اسمها العجم، وهكذا فيلة الرست وفيلة السيكا وما الى ذلك، التمانية بتوع صنع بسحرك. تمام. طيب الفيلا بتاعت الصبا ليها دور ارضي اللي هو اسمه القرار، تمام، وليها دور اول الجواب، وليها دور تاني جواب الجواب، تمام كده. طيب انا لما جيت دخلت الفيلا بتاعت الصبا، فانا دخلتها منين؟ من الدور الارضي بتاعها اللي هو القرار. بسم الله الرحمن الرحيم اهو، وطلعت بقى للجواب وجواب الجواب وعملت كل ايه الشغل بتاع المقام. طيب حبيت انا بقى انتقل من فيلة الصبا للفيلا اللي جنبها بتاعت النهواند، يا ترى هعمل ايه بقى؟ هنط؟ طبعا ده مش طبيعي. انما الطبيعي ان انا بعمل ايه؟ بنزل من الدور الثاني الى الدور الاول الى الارضي بتاع فيلة الصبا اللي هو القرار بتاع الصبا، ومنه اخش على ارضي الفيلا اللي جنبيه ارضي النهواند اللي هو قرار النهواند. يبقى انا التنقل بتاعي ان احسن يعني مكان انتقل بيه من مقام الى مقام بسهوله وبيسر هو منطقه القرار، منطقه الارض. انزل للارض بتاع المقام وخش على الارض بتاع اللي جنبيه، ودخلت برضو النهاوند وعملت الجواب وجواب الجواب. طيب عايز اروح للمقام اللي هو اللي بعديه مثلا مقام العجم، تمام، هنزل برضو تاني للدور الارضي بتاع النهاوند واخش منه للارضي بتاع العجم، وهكذا. دي ابسط طريقه. طيب تعالوا كده نضرب مثال كده في القرآن. تعالوا كده نشوف مثلا الصبا والنهواند. المثال بتاعنا المشهور من آخر سورة النبأ بنقول إيه؟ إن جهنم كانت مرصادا. ده صبا أهو. للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا. وهطلع للجواب جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. وانزل للأرض القرار عشان امهد واروح للنهاوند. فذوقوا فلن نزيدكم الا عذابا ان للمتقين مفازا حدائق واعنابا. خدت بالك؟ خدت بالك النقله جت ازاي؟ اهي دي ابسط طريقه. خدها كده، احنا عايزين نبسط الامور خالص. عشان تنتقل من مقام إلى مقام انزل للدور الأرضي، انزل للقرار ومهد، مهد خالص. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. أهو قرار أهو، أرضي أهو، ومنه دي اللي جنبيه أرضي أو قرار النهاوند.
إن للمتقين مفازا. وكمل بقى إيه بقية الإيه الآيات على مقام النهاوند بالجواب وجواب الجواب وما إلى ذلك. يبقى دي خدها كده بشكل بسيط بشكل سلس، تنزل للقرار تنزل لقرار. أنت في الرصد عايز تروح للسيك، يبقى انزل لقرار الرصد وخش منه للإيه لقرار السيك. طب أنت في البياتي، يبقى عايز مثلا تروح من البياتي للكرد، يبقى تنزل لقرار الايه قرار البياتي ومنه الى قرار ايه الكرد، وهكذا. الكلام ده مع اي مقام من مقام الى مقام ايه اخر. اشكركم واستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا نبي أنت